هذه القصة يرويها مالك عن صديقه إبراهيم الذي تعرف عليه في المدرسة، وكان أعز الأصدقاء، وكان أيضا الأوائل في الصف، وكانت تجمع بينهما أمور كثيرة، وأيضا كان يعيشان في نفس الحي. بعد الانتهاء من الثانوية العامة جاءت لمالك منحة دراسية للتعلم خارج البلاد، فودع عائلته وأصدقائه وخاصة إبراهيم، ووعده بأن يراسله بشكل دوري بعد وصوله إلى بلجيكا، تلك الدولة التي سوف يمضي فيها تعليمه الجامعي. لكنه انشغل بالدراسة ولم يعد يتواصل بالشكل المعتاد سواء مع أهله أو أصدقائه، ومضى على هذا الحال 4 سنين. في يوم من الأيام بينما كان عائدا من الجامعة إلى البيت، ذهب مسرعا إلى غرفته لينام ويريح جسده من عناء اليوم، فوضع رأسه على الوسادة ونام بسرعة بشكل يشبه الغيبوبة. فإذا به يجد نفسه في بيت العائلة في الوطن، يجلس مع أبيه وأمه أمام الطعام، وكانوا سعداء جدا، ولكن كان يعلم أنه في حلم لأن أباه مات منذ زمن بعيد. بينما هم جلوس إذا بباب المنزل يدق، فقام ليفتحه، فإذا به يرى صديقه إبراهيم وأمه أيضا. في الواقع كان سعيدا جدا برؤيته لصديقه. إبراهيم لم يتغير عن آخر مرة رآه فيها، ولكن لماذا يبدو غير سعيد؟ بينما أم إبراهيم تتكلم مع أمه، كان ينظر إلى صديقه، لكنه كان يتجنب النظر إليه، وكلما حاول أن يكلمه كان لا يرد عليه، فتعجب جدا من سلوكه هذا. فإذا بأم إبراهيم تطلب من الأب أن يجد عملا لابنها في مصنعه، مع العلم أنهم كانوا يمتلكون مصنع للألبان قبل موت والد مالك. شعر مالك بالحيرة لأنه يعلم أن أبا إبراهيم له نفوذ ومصانع، ولا يحتاج أن يجعل ابنه يعمل عند أناس آخرين. في تلك اللحظة استيقظ من النوم وهو مستغرب من الحلم، فقام مسرعا وحاول أن يتواصل مع إبراهيم، ولكن كما حدث معه في الحلم لم يجب عليه. وهنا اتصل بأهله وطلب منهم أن يتحسسوا أخباره، وكان الرد صادما. أخبرته أمه أن إبراهيم أباه توفى، وهو الآن يعاني من سرطان الدم، وهنا قرر أن يعود له لكي يطمئن عليه، فانتظر أقرب فرصة لكي يكون متفرغا من الجامعة، وقرر أن يعود. وبالفعل رجع، وكان كل شيء مختلفا لدرجة أنه لم يعرف منزله. المهم أرشدوه إلى منزل صديقه، فوجد بيته قد تهالك وأصبح مثل بيت الأشباح. طرق الباب ليجد امرأة كبيرة في السن يبدو عليها المرض، فألقى عليها التحية وردت عليه وسألت: من أنت يا ولدي؟ فقال: أليس هذا بيت إبراهيم ابن الحاج؟ قالت: صحيح، هذا بيته. فقال: أنا صديقه مالك، لقد جئت لكي أطمئن عليه، ولكن أخبريني ماذا حدث لكم؟ قالت بحزن شديد: بعدما سافرت بسنة مات أبو إبراهيم جراء سكتة قلبية بسبب خسارة كل أمواله في البورصة، فأصبحنا لا نملك قوت يومنا، فترك إبراهيم الدراسة وذهب للعمل لكي يوفر لنا قوت يومنا، ولكنه لم يجد عملا سوى أن يعمل في الصرف الصحي. وبعد مدة بدأت تظهر عليه أعراض الإغماء والصداع والتعب الشديد، وفي يوم من الأيام تعب تعبا شديدا، فنقلوه للمستشفى، وهناك تم تشخيصه بأنه مصاب بسرطان الدم. كان مفجوعا من الصدمة، فسألها عن المستشفى وذهب مسرعا إليه. هناك دخل إلى قسم الاستقبال لكي يستفسر عنه، فأخبروه أنه في الغرفة ألف في الطابق الثالث، فذهب إليه وكانت قدماه لا تستطيعان أن تحملانه من هول الصدمة، وعند باب الغرفة كان مترددا في الدخول. استجمع طاقته ودخل. كان هناك رجل ممدد على السرير، شاحب اللون، أصفر البشرة، خفيف الشعر، ولا تستطيع أن تميز ملامحه، وبجانبه أجهزة طبية كثيرة وأدوية ومحاليل معلقة، لكنه بعد جهد تمكن من تمييزه. إنه صديقه إبراهيم.
وهو واقف مصدوم دخل الطبيب فرآه، فقال له أن السرطان في مراحل متقدمة وأن صديقه يحتاج إلى أعجوبة لكي ينجو. فجلس يفكر ماذا سوف يفعل، فقرر إرساله خارج البلاد عسى أن يجدوا له علاجا. فأخبره الطبيب أن إرساله خارج البلاد لن ينفعه في شيء. كان صديقه في غيبوبة طويلة، وفي تلك الأثناء قرر أن يعود إلى المنزل لكي يرتاح ويغير ملابسه، لكنه عندما عاد إليه لم يجده، فسأل الممرضة فقالت: البقية في حياتك. هنا أصيب بحالة من الحزن الشديد والصدمة والاكتئاب، خاصة أن ذكرياته تمر أمامه كما لو كانت في الأمس.